السلام عليكم خوتي وخواتاتي، سمحوا لي درت live دروك وللاسف direct في bouton بالغلط راح لي كل شيء. الحاجة اللي بغيت نقولها كما قلت سابقا نعاودها، انه الصفحة هذه اولا واخيرا غادي نعطيكم خبر جديد ورسمي، رسمي 100%، انه بوتفليقه مات الله يرحمه. بوتفليقه مات الله يرحمه. خبر رسمي ما فيه لا زعقه ولا هم يحزنون. ونأكد لكم هذا الشيء لانه انا بما اني نخدم في السبيطار في la Suède، عندي ناس نعرفهم في la Suisse، اتصلت بهم يخدموا تاكما في السبيطار تاع la Suisse، وما نقولش اكثر من هذا الشيء باش ما نعرضهمش للمشاكل، باش ما نعرضش هاد الناس للمشاكل. نقول لكم باللي الخبر الرسمي 100% انه بوتفليقه مات، متواجد في la morgue تاع la Suisse، ما راه لا في ال huitième étage ولا في ال premier étage ولا في بوزريات كما راهم يهضروا. هذا كلشي تمثيل في تمثيل، مسرحيات راهم يلعبوا فيها باش يودروا الناس ويودروا الصحافة ويودروا يودروا الناس. كما قلت بوتفليقه مات رسميا، متواجد في la morgue تاع la Suisse. قالوها لي الناس يخدموا في السبيطار تاع la Suisse، زملاء. ما نجمش نقول اكثر من هذا الشيء باش ما نعرضهمش للمشاكل، لانه حنا كي نخدموا في l'Europe ماشي كيما في الجزائر. كي يجي عندنا المريض لازم يكون عندنا سر المهنة ونحترموا المريض ونحترموا la famille تاع المريض او اقارب تاع المريض، لانه مش من حقنا كي يجي عندي مريض ويقولنا باللي لازم نكون، اني باغي نكون في سرية تامة وحتى واحد ما يعرف. ممنوع علينا منعا باتا انه نقولوا للناس بانه الشخص هذا متواجد عندنا، ولا الى الشخص غايب عن الوعي عائلته يهضروا في بلاصته ويقروا في بلاصته، من حقهم، ويقولوا انه احنا ما حابين حتى واحد يعرف انه الشخص هذا متواجد عندكم في l'hôpital. فينا نكروا انه الشخص هذا متواجد في l'hôpital، ولكن الخبر كاين. اكرام الميت دفنه، نعم طيب حميتو. اكرام الديم الميت دفنه مش ترشيحه. الخبر متأكدة منه 1,000,000,000% أنه بوتفليقة ميت متواجد في la morgue تاع la Suisse، متواجد في la morgue تاع la Suisse، ما راه لا في ال huitième étage ولا في ال cinquième étage ولا في ال rez-de-chaussée حتى. اللعبة كاع هذه راهم يلعبوا فيها، انه ناصر بوتفليقه والسعيد بوتفليقه اليوم راه تما تاني متواجدين في ال huitième étage بحراسه مشدده. هذا كل شيء تمثيل في تمثيل، وباش يلعبوا بينا ويقولوا لكم الطيارة طارت والطياره هودت للجزائر ومانيش عارف واش، خرطي في خرطي. الطيارة فارغة ما فيها لا بوتفليقه ولا هم يحزنون. خدموا مخكم. الطيارة شفتوا بوتفليقه نتوما فيها؟ ما وراوكمش بوتفليقه. شفتوا طيارة طارت، طيارة نزلت، طيارة طارت من la Suisse حطت في الجزائر، قال بوتفليقه ولا بوتفليقه ما ولاش. بوتفليقه راه ميت، راه في la morgue تاع la Suisse كيما قلت لكم، بخبر مؤكد 1,000,000,000% وعلى مسؤوليتي. اللي حب يشارعني شارعني، واللي حب يكذبني يجي يقابلني بوتفليقه يقول لي ها هو بوتفليقه هنا وراكي كذابه. نعطيكم اسمي ولقبي ومكان وين انا متواجدة فيه. اسمي سميه بن مسعود، ساكنة في la Suède في اوبسالا. اللي حب يشارعني شارعني، قابلوني بوتفليقه face à face، وهذاك الوقت كذبوني. بوتفليقه ميت رسميا، بوتفليقه متواجد في la congélateur تاع la Suisse، ما كاينش بوتفليقه، il n'existe plus maintenant. يا شعب فيقوا، ما كاين لا طيارة لا بطاطا. طيارة طارت خاوية، نزلت خاوية، قالوا لكم بوتفليقه طار، بوتفليقه هود، بوتفليقه مات الله يرحمه ويوسع عليه. اكرام الميت دفنه كما قال لكم طيب حميتو، مش ترشيحه. هذا خبر على مسؤوليتي، عطيتكم اسمي لقبي وانا وين كاينه. اللي كذبني يجي يقابلني ويشرعني الا بغى يشرع ويواجهني بوتفليقه حي. السلام عليكم خوتي، وان شاء الله ال message وصل، واللي بغى يدير partager partager. وبغيت نقول لكم حاجة، الصفحة هذه ما غاديش تولي صفحة خاصة، غادي نديرها صفحة عامة. اللي بغى يقعد مرحبا، اللي ما بغاش يقعد الله يهنيه. نفهم العقلية تاع الجزائريين وتاع العرب كلهم، ونحترم كل العقليات. اللي بغى يقعد معايا في الصفحة اهلا وسهلا، اللي ما بغاش الله يهني كل واحد. السلام عليكم خوتي، تبقاو على خير، بسلامه.